السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما غتشوفوا في هذا الفيديو انه واحد ال client جاب لي هاد les jantes ديال داسيا، يعني جاب لي les jantes ديال داسيا وحطوا لي هنا، قال لي صيب لي الصباغه. وكما غتشوفوا انه يلا شديت هاد les jantes باش ن préparer ليه الصباغه، هو يوقف واحد ال client عنده نفس داسيا ونفس اللون. يعني بعض المرات راه كنطيحوا في اللون يوميا. بعض المرات كتفيق كتقد 4 5 حتى ل6 اللوان في واحد la référence. كما شفتوا اليوم في هاد الداسيا انه client حط ليا les jantes، زاد ما جابش لا النمرة لا والو، حط غير les jantes مشى. وفي البلاصة جا السيد اخر نفس la référence ونفس داسيا، غن préparer يو ليه الصباغه. يعني عندنا جوج ديال الصباغ في نفس الوقت، غنقادو ديال هذا وديال مو داسيا. غنسربيو داسيا اللي كاين على برا باش انه يمشي، وغيبقى معنا هذا باش انني نسيو معكم. ومرحبا بكم، اللي خاصها شي صباغه يتواصل على الارقام ديالنا اللي كنحطوا لكم في la chaîne. ومرحبا بكم، والتوصيل لجميع المدن. والناس اللي كيتواصلوا معنا في الخاص راه حنا كنجاوبوا اي واحد، ومرحبا بكم. ودابا غنخرجوا باش اننا نشوفوا ديك الداسيا اللي كاين على برا. كما قلت لكم نفس les jantes ونفس الجهه، ونمشيو نشوفوها ونرجعوا نكملوا معكم الفيديو. داسيا داسيا، المهم هاد المرة ديال داسيا هي هادي. الناس اللي كيسولوا في داسيا يعني جهة المدام، حنا كنقولوا جهة المدام. واش كاين النمرة ونفس اللون هو اللي غنصيبو لهم. هذا عنده هنايا، عنده هنايا، عنده هاد les jantes ونفس les jantes اللي كان جاني في الصباح عنده هنايا. المهم هاد الشيء اللي في هادي. المهم كما شفتوا راه كنا خرجنا صورنا لكم ديك الداسيا. وكما شفتوا في هذا الفيديو انه واحد الملاحظة اللي بغيت نقولها لكم اخوان، oui صافي كلشي وجد. كما قلت لكم انه واخا انه نفس النمرة، ملي جينا باش ن préparer يو لقينا الاولاني انه طاح 100%، ودابا ملي سينا مع les jantes كنلقاو la différence. يعني واخا يكون نفس النمرة. ليا ما كنصورش لكم كلشي حيت ما كنقدرش نصور وفي نفس الوقت نسيي معكم. كما شفتوا انه جوج طوموبيلات كما قلت لكم نفس la référence، والاولى جا réglé والثانية درنا modifié. كما قلت لكم واخا الاخوة اللي كيتواصلوا معايا في البعد كيقول لك راه نصيفطوا لك الفيسترينا، وكنقول لهم صيفطوا لي الفيسترينا وصوروا لي الطوموبيل باش انني نشوف علاش، باش انه ياك ما معاوده ياك ما شي حاجة، فهمتوا. هو المهم هادشي اللي كان في هذا الفيديو، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش j'aime commentaire او partager يو، واللي خاصها شي حاجة مرحبا.